فزنا على الامارات ولك. تتجادح نظرات عيونه تتجادح. صعدنا لكاس العالم، واخيرا صعدنا لكاس العالم، وراح نشوف ميسي يلعب الطوقيه. لك يا ميسي يا قوقيه، ايش قاعد تحكي انت؟ احنا رحنا للملحق العالمي، ما رحنا لكاس العالم. راح نروح هناك وراح نشوف 6 منتخبات من كل قارة، اعلى 2 تصنيف بيهم راح يروحون للنهائي قبل، والاربعة الباقين راح يلعبون بيناتهم نصف نهائي حتى يلعبون ويا ذول الاثنين المتاهلين للنهائي. يعني ما صعدنا احنا لكاس العالم، بس احب ابشرك شيء، احنا من هسه بالنهائي. ليش؟ لان احنا تصنيفنا حيل عالي. تتجادح نظرات عيونه تتجادح. شنو ايش بيك ما فهمتني؟ لا والله ما فهمت. بس بو عليه، احنا حاليا فزنا على الامارات وصعدنا لكاس العالم، وهيك احنا اصلا متواجدين بالنهائي، يعني راح نلعب لعبه واحدة بس، فهمتني؟ لا والله. لا حول ولا قوة الا بالله. زميلي هل تسمعني؟ انت معي على الهواء مباشرة. نعم اسمعك جيدا، انا من موقع الحدث. اي قاعد افهم بهذا الموط اللي قدامي وما قاعد يفتهمني، رجاء فهمه. خل احاول افهمه. شوف، اول شيء احنا عندنا 6 منتخبات، 2 منهم للنهائي قبل، يعني هذول 2 منهم للنهائي ونمسح 2 منهم. قد راح يبقون هنا؟ راح يبقون 4، حلو؟ كل 2 يلعبون ضد 2، ها. ذولا حيلعبون سوا وذولا حيلعبون سوا، اللي يفوز منها يلعب ويا هذا، واللي يفوز منها يلعب ويا هذا. خلاص هاي واحد منهم يفوز يتأهل للنهائي، يعني اتوقع سهلة. ها فهمتني ولا لا؟ لا والله. انا صدق قاعد افهمك، شنو السالفة؟ شنو هذاك ايش بيفتهم؟ روح. لا والله. ليش قلت لا والله؟ والله ما ادري، هيك حسيت لازم اقولها. والله تدري هي خربانة خربانة، خلينا نرقص هي تفضل. نظرات عيونه تتجادح.